أشخاص تحدوا الحياة وتحدوا مصاعبها، أشخاص تحدوا قدراتهم، أشخاص قدروا يوصلوا لأكبر بطولات في العالم ورفعوا روسنا فيها، أشخاص اشتغلوا على حالهم وأبدعوا، منهم الرياضيين ومنهم المفكرين والشعراء والرسامين، ومنهم المهنيين والإداريين، ومنهم التربويين ومنهم الإعلاميين، وغيره من المهن اللي أثبتوا حالهم فيها وطبعوا بصماتهم في كل مجالات الحياة. أنا بحكي وكل فخر بالأشخاص ذوي الإعاقة، وإلهم مني ومنكم كل الاحترام والتقدير. قضيتنا كالتالي: لما بيجي الشاب من ذوي الإعاقة وبكون مجهز أموره حتى يتزوج، وبكون حلمه وأمله إنه يكون أسرة وحياة كريمة، بيختار شريكة حياة بتكون من الأشخاص غير ذوي الإعاقة، يعني ما عندها إعاقة، وبنفس الوقت بتكون موافقة على هذا الزواج وعلى هذا الارتباط. هون بتوقف الدنيا بوجوههم، وتحديداً الأهالي، سواء أهل البنت أو أهل الشاب، وبرفضوا تزويجهم. ليش؟ وشو الحجة؟ هلأ بحكي لكم. حجتهم وتبريرهم إنهم غير قادرين على الاستقرار وغير قادرين على بناء عائلة بسبب الإعاقة. بيحاولوا أهل الشاب مرة ومرتين وثلاث ومليون، ولكن وللأسف بيكون الرفض هو سيد الموقف. سؤالي للأهل الرافضين طلب هذا الشاب: هو هذا الشاب مو إنسان؟ ما عنده طموح وإرادة وأمل بالحياة؟ طيب بلاش. لو تخيلتوا معي إنه هذا الشاب ابنكم وعنده إعاقة وطلب يتزوج، وصار معكم نفس الموقف اللي صار مع أهله، شو بكون موقفكم؟ بتمنى منكم تحطوا حالكم مكان أمه لهذا الشاب اللي تعبت وربت، وللعلم كان تعبها مضاعف لما كان طفل، لأنه بده اهتمام وبده رعاية أكثر من غيره. وكمان بتمنى منكم تحطوا حالكم مكان أبوه لهذا الشاب اللي تعب وربى وشافه رجل وعلى قد حاله، وصار بده يفرح فيه ويزوجه ويشوفوا أولاده. وشو ذنب هذا الشاب إنه رب العالمين ابتلاه بهاي الإعاقة؟ سؤال تاني: طالما الشاب والبنت موافقين على الزواج وما عندهم مشاكل بالارتباط، واثنين واعيين ومستعدين ومدركين ورح يتحملوا نتائج ارتباطهم، ليش ما تزوجوهم وتفرحوا قلوبهم وتفرحوا فيهم؟ رسالتي للأهل اللي برفضوا هذا الشاب المحترم المستعد للزواج: إذا بنتكم موافقة وراضية، بتمنى منكم تكملوا مشوارهم ولا تهتموا للناس شو رح تقول. ليش؟ لأنه سعادة أولادكم وبناتكم أهم من رأي الناس. ولا تحطوا عقبات وحواجز في وجه هذا الشاب، لأنه رجل ورح يكون على قد حاله، ورح يثبت لكم إنه قادر على تحمل المسؤولية، مسؤولية بنتكم، ورح يسعدها ورح يحميها ورح يرفع راسكم قدام كل الناس. شكراً كتير لأنكم سمعتوني، وبتمنى منكم تعملوا لي سبسكرايب على قناتي على اليوتيوب، قناة الدكتور سناء بوشاشي. شكراً ومليار شكراً.